السلام عليكم، بورا دي كابريو معكم. Bon، هذا ال message حبيت نبعثو لكاع les Algériens راهم زعفانين على score اللي داتو l'équipe nationale اليوم في l'Angola. حبيت نقول لهم بلي ما كان لا يزعفوا، حنا les Algériens مديورين هكذايا، mais بصح دوكا خلاص الواحد يزمين سعدو، راهم جايين les matchs وان شاء الله نربحوا. Capable نربحوا المالي ونزيدو نربحوا l'Angola في بلادهم، capable نديروها. ما تقوليش واش وعلاش، déjà نسيتو la Zambie، نسيتو نهار ربحناهم على برا. نقول لكم حاجة خوتي، capable نروحوا لبعيد في la Coupe d'Afrique malgré خسرنا، اقسم بالله غير capable نديرو حاجة.